كفتة بدر 120. 120، 120. لا لا لا. كاين الهبره، تبارك الله، خبر. كاين الهبره، تبارك الله. راه هاد الفيلي هذا 3000 ريال. 3000 ريال، 3000، تبارك الله. قلت هي وشحال؟ 2600. هاي تاع البلاد. ها؟ تاع البلاد هادي. مازير ثانية. بلا شحمه 3000. 3000 ريال وشراني. شحمه بشحمه. 2600. 2600. ايوا مليح، انا تقول لك تقول لي الله يعطيك الصحة. تبارك الله، راه مليح هذا. مليح. صافي. ولكن راه كاين الثمن. بحال كدير 3400 اللي بغيت نعطيك. صغار. قول لي شحال ندير؟ 120 درهم معنا بيع. راه بغيت نتهلا، والله الا تهليت فيكم. بغيت نعطيك 120. معاه تقول لي الشيخ، نقول لي الله يرحم والديك. سير معنا. الشتا وشي ضرنا السوق. يا ما كاينش المزح في حبابي. انا عندي. المليح راه تديه هو الراس، ها هو وها الكرعي اللي بغات الخاطر مرحبا. شحال داير التقليه؟ شحال؟ تقريبا 50 درهم غير ثمن مناسب، والحمى الراس 1400. يا هالي فاش كنت التقليه كتلاح. 1400 الكيلو، انا قلت لك 1400 الكيلو. 1400. واش الكيلو؟ الكيلو الكيلو. بدر دابا، بدر شحال ندير؟ شحال ديال بدر؟ كيلو لا. كيلو لارو. دير كيلو لارو، ولكن هاد الشحمه ما تجيش كثير، غير 120. اللي مثلا بغيت تصاوب لك كيلو لارو ونزيدو ال franchement طلب هادشي يكون زوين. الله فينا ونعدو كل واحد. هاكاك على حنا اليوم بينا كاين اليوم ها وتنقي وتقول واش نقول الله يرحم والدي. ضروري الله يرحم بها الوالدين. هاكا ماشي بينا غير واحد المره. ديما هنا نجود ان شاء الله. ندير شويه القلبه. ها هو. بيديك بيديك بيدك، الله يرحم لك الوالدين. ها هو الدراري اللي جا لهنايا، راه كاين هاد السيد هذا، الله يعمر هذا. باش تدوز. راه عنده الكبيده زوينه، دير عليها بنادم شي بولفاف. 70 عام هنا ديال الخدمه، ماشي واحد الله. بارك الله، بارك الله، اللهم بارك. هنا. هذا ها شويه القلب هنا. هذا بدل. هنا فيها 2250 وزيدها 250 اخرى، هنايا 2500 في المجموع. ديري ولي الساد ولا ندير شي فرقيقه؟ جبالي. كنا العبيله ما كايناش. راه هما هاد اللي فيهم فيهم كلشي. هو. الشتيمه انا طلع ها الاخرى من عندي هنا، الله يسلم. ايوا اش باقي ويدو؟ ايوا هذا هو جهد اللي وليدي. الله يرحم لك الوالدين، قلنا لك حربنا داكشي على حساب. وهذاك الشيء نصاوبو كي بغيت هاد خاطرك انت. ما عندي. بحال الا دخلتي انت هنا خدام. الله يرحم لك الوالدين، الله يسهل عليك. 70 درهم الكيلو. ولا ما زوينش، راه بلدي داك الشيء زوين، خليه من داك الشيء ديال 300. التقليه شحال دايره؟ 150 درهم. 50 درهم. الثمن مناسب، غير حاجه زوينه. سموت الشوايه هنا مزيان. كاين. محمد الراس بشحال كتبيعو؟ 70 درهم. 70 درهم. ديال الوالده، ديال الوالده والوالد. ضروري ضروري تنتقداو. كل وكل. ضروري من الوالدين. الوالدين هي كل شيء. هي كلشي. هذاك هو الربح. هو الربح. ما كاين والو. هو الخساره. الربح من الوالدين والخسره منهم. الوالدين، هادشي اللي كاين. كتكون شي سواق اخرين ولا هاد السوق هادي؟ كنكون انا هنا وفي ثلاث ديال ايت وريه ولا اربع ديال تيغدوين فيه العوينه. ربعة تغدوين. إيه. الفوق لهيه. اي. العوينه عرفتها. كي جهه ال barrage، شوف ال barrage كي داير عند عمر سيدي. الجهد الاربعاء. هنا. تمشي جهه الاربعاء، الودايه، هذيك المناطق. لا لا لا، ما كانش. هاد المناطق لهاد الجهه صافي. هذا السواق، الله يجعل. هذا الصح، الله يجعل البركه. وباقي راحه. 3 ايام و4 ايام راحه. الله يجعل البركه. عيش واكل شرب، هذاك هو المشكل. قانع. قانع. القناعه، القناعه هي كلشي. اللي قانع راه ربح. القناعه هي كلشي، الله يعمرها سلام. ها هو شوف بغيت شي داك الشيء راه عطيت. ها هي خاصها العبرة، تبارك الله. حان الوقت الغداء، غداء أخا سعيد. هي عليها شي بولفاف أخا سعيد اليوم. غاد خرج عندك أخا سعيد، راه زوينة تبارك الله. جيب المسافه. علاش لا، ما عندي شي ما نقول. ها هو البطل ديالنا. شفنا فين شي هذا. شوف ذكرى. كرا تبارك الله. شوف ها انت اخا بدر. شوف الطماطم كي دايرة. الماتش عندهم زوين زوين. واعرة واعرة عندهم ماتش. ايوا زينة. بدر 16 كتيبة. 16 كتيب تبارك الله. هاكاك زيد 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 ما تزيد. الخير هذا خاص زيد. لا بلا لا كبدا قبل ما يجي عيد كبير. لا لا حنا العيد كبير من اليوم اخويا. انا خباطر 16 16 كتيب تبارك الله. بس وهي الشوايه. راني يا وين ديك العيد تعدي الهمام وحشي غادي وكايزيد يا ملايين. عبد الرحيم حاولي ما كنتي كتحسن ما تبارك الله على تياش. زوين داك الشهر. من نفسه خاص. بسم الله. السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. انا صراحة واحد الفكرة خديتها في هذا السوق هذا، انه اللي بغى ياخذ شي حاولي على حساب العيد ان شاء الله من الاحسن ياخذ في هذه الوقيته هذه، حيت بانوا لي الحواله بداو كيطلعوا في الثمن. وشتو معنا الكبيده تبارك الله، لقينا داك الشيء راه جا داك الشيء مزيان. وهذا السوق صراحة راه من احسن الاسواق اللي مشيت ليهم انايا. جيت مع الدراري اليوم، راه اول مرة نمشي لهذا السوق هذا وعجبني صراحة. وان شاء الله السيمانة الجاية كنقول غنجي ان شاء الله ندبر شي كبيده، علاش لا. ايوا دخلوا ان شاء الله تابوناو عندي وديروا شي commentaire زوين، والا كان شي سوق زوين ان شاء الله كنتمناو انكم تكتبوا لي في commentaire نمشيو، علاش لا، نشوفوا الاثمنه كي دايرين.